مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة لا لونغ فرونسيز. في هذا الدرس سأستعمل تعابير لتركيب الجمل والفقرات، وسأبدأ الدرس على بركة الله. Aujourd'hui أي اليوم، Aujourd'hui اليوم، سأكتب الجملة الخاصة بهذا التعبير. Aujourd'hui, je ne vois pas très bien. Aujourd'hui, je ne vois pas très bien. Aujourd'hui تعني اليوم. Je ne vois pas. أنا لا أرى. Vois, je vois. Le verbe voir au présent. Je ne vois pas. أنا لا أرى. جيدا. Très bien, جيدا. أنا لا أرى جيدا. Aujourd'hui, je ne vois pas très bien. Ça veut dire en arabe اليوم أنا لا أرى جيدا. سأمر إلى التعبير الموالي وهو aller pour، أي يذهب لأجل أو لي. يذهب لأجل أو يذهب لي. سأكتب الجملة الخاصة بهذا التعبير. Ils vont à la ville pour acheter des bonbons. Ils vont à la ville pour acheter des bonbons. Ils vont يذهبون هو le verbe aller au présent. À la ville إلى المدينة. pour لي acheter شراء des bonbons الحلوى. يذهبون إلى المدينة لشراء الحلوى. Ils vont à la ville pour acheter des bonbons. يذهبون إلى المدينة لشراء الحلوى. سأمر إلى التعبير الموالي أو التالي. سأمر إلى التعبير التالي. aller 3 points vite، أي يذهب 3 points بسرعة. يذهب بسرعة aller vite. مثلا les garçons vont trop vite. Les garçons vont trop vite، أي الفتيان يذهبون بسرعة كبيرة. الفتيان يذهبون بسرعة كبيرة. Les garçons الفتيان vont يذهبون trop أي كبيرة أو جدا أو كثيرا بسرعة vite، يعني trop vite بسرعة كبيرة، ولا يمكن أن نقول بسرعة كثيرة. Les garçons vont trop vite، ça veut dire en arabe الفتيان يذهبون بسرعة كبيرة. سأمر إلى être avec. être avec يكون مع. قبل أن أكمل الدرس مشاهدينا الكرام، أطلب منكم الآن من لا زال لم يشترك في القناة فليضغط على الزر الأحمر أسفل الفيديو، هو اشتراك أو انسكريبسيون أو صابوني، مكتوب في اشتراك أو صابوني أو انسكريبسيون. لن تخسروا شيئا إذا شاركتم في القناة، فقط تساعدون القناة على الاستمرارية. وأيضا اضغطوا على جيم أسفل الفيديو، اضغطوا على جيم وعلقوا على الفيديو، وشكرا. وسأكمل الدرس. être avec يكون مع. par exemple مثلا nous sommes très polis avec nos enseignants. Nous sommes très polis avec nos enseignants، أي nous sommes نحن très polis مهذبين جدا. بولي مهذب أو مؤدب، مهذب. بولي مهذب. très جدا. avec مع. nous enseignons معلمين. nos enseignants معلمين. nous sommes très polis avec nos enseignants، نحن مهذبين جدا مع معلمين. والآن سأمر إلى faire au. faire 3 points au يقول لي أو لي. vous faites la lecture au petit. vous faites تقومون la lecture بتعليم القراءة au petit تقومون بتعليم القراءة
للصغار au petit الصغار. سأكتب الترجمة: تقومون بتعليم القراءة للصغار. تقومون بتعليم القراءة للصغار. Vous faites la lecture au petit. تقومون بتعليم القراءة للصغار. سأمر إلى التعبير الموالي وهو chanter mal. هذه التعابير تستعمل كثيرا في اللغة الفرنسية. chanter mal يغني بشكل سيء. chanter mal يغني بشكل سيء. Elle chante mal mais elle est belle. يكفيك أن تعيد هذه الجملة 4 مرات أو 5 لتتعود على نطقها. Elle chante mal mais elle est belle. Elle chante mal mais elle est belle. هذه الطريقة. حاولوا أن تتعودوا أن نطق اللغة الفرنسية، التكلم بها وكتابتها وأيضا قراءتها، لكي تستطيعوا أن تتكلموا أو تكتبوا أو تقرأوا اللغة الفرنسية. Elle chante تغني. Elle chante تغني mal بشكل سيء. mais لكنها elle est belle جميلة. لكنها جميلة. Elle chante mal mais elle est belle. تغني بشكل سيء لكنها جميلة. Elle chante mal. Elle chante le verbe chanter au présent. سأمر إلى التعبير التالي. quand 3 points finir متى ينتهي. متى ينتهي. quand 3 points finir متى ينتهي. مثال. سأكتب المثال. quand tu finis tes devoirs tu pourras sortir. quand tu finis tes devoirs tu pourras sortir. quand عندما tu finis تنهي tes devoirs واجباتك. tu pourras سيمكنك أو تستطيع. le verbe pouvoir au futur. tu pourras هو le verbe pouvoir au futur. tu pourras يمكنك أو تستطيع. sortir الخروج سيمكنك الخروج. quand هي عندما tu finis تنهي tes devoirs واجباتك. tu pourras سيمكنك أو تستطيع sortir الخروج. donc quand tu finis tes devoirs tu pourras sortir. ça veut dire en arabe عندما تنهي واجباتك المدرسية سيمكنك الخروج. سأمر إلى التعبير الموالي. dire quelque chose. dire quelque chose قل شيئا. وهذه تعابير كثيرة في اللغة الفرنسية. vous dites quelque chose de sensé. de sensé. vous dites quelque chose de sensé. أي vous dites أنتم تقولون أو تقولون quelque chose شيئا. vous dites quelque chose تقولون شيئا de sensé ذو مغزى أو ذو معنى. يمكن أن نقول أيضا صدر بين قوسين ذو معنى. ذو مغزى أو ذو معنى. vous dites quelque chose de sensé أنتم تقولون شيئا ذو مغزى أو ذو معنى. سأعيد التعابير التي قمت بتركيبها. aujourd'hui je ne vois pas très bien. aller pour يذهب لأجل أو لي. ils vont à la ville pour acheter des bonbons. aller vite يذهب بسرعة. les garçons vont trop vite أي الفتيان يذهبون بسرعة. être avec يكون مع. nous sommes très polis avec nos enseignants. نحن مهذبين جدا مع معلمينا. faire au يقول لي. vous faites la lecture au petit. تقوم بتعليم القراءة للصغار. chanter mal يغني بشكل سيء. il chante mal mais elle est belle. تغني بشكل سيء لكنها جميلة. elle chante mal mais elle est belle. تغني بشكل سيء لكنها جميلة. quand tu finis tes devoirs tu pourras sortir. عندما تنهي واجباتك المدرسية سيمكنك الخروج. dire quelque chose يقول شيئا. vous dites quelque chose de sensé أنتم تقولون شيئا ذو مغزى أو معنى. مشاهدينا الكرام، أشكركم كثيرا على تتبعكم لهذا الفيديو، وأطلب منكم مشاهدينا الكرام الاشتراك في القناة بالضغط على
اشتراك أو صابوني أو انسكريبسيون. ويمكنكم أيضا التعليق على الفيديو، وهذا التعليق يكون عبارة عن سؤال مثلا، أو تريدون قول شيء للساهرين على هذه القناة. ولمن أراد طلب درس بعينه يمكنه أن يكتب الدرس في التعليق. وأيضا أطلب منكم مشاركة الفيديو عبر وسائل التواصل الاجتماعي كالفيسبوك وتويتر وما إلى غير ذلك. يمكنكم مشاهدينا الكرام الضغط على بارتاجي أو اشتراك، وستجدون الفيسبوك وتويتر لتشاركوا الفيديو عبر وسائل التواصل الاجتماعي كالفيسبوك وتويتر أيضا. وأيضا يمكنكم الضغط على جيم، وأظن أنكم لن تخسروا شيئا إذا ضغطتم على جيم، وهذا فقط لتعينوا القناة على الاستمرارية. هذا الطلب فقط لتعينوا القناة على الاستمرارية. وشكرا لكم، وإلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله.